هنا يبدأ العرض حاليا في هنا في boutique Zara، l'ouverture de boutique Zara. Voilà، حاليا هنا شوفوا الزغاريد، يعني voilà الزغاريد النساء، بسم الله ما شاء الله. Voilà. ايوا. إذا voilà الثياب الجميلة جدا هنا في افتتاحية هنا في بجاية في حي الأحمر، هنا افتتاحية. ان شاء الله هذه المنتوجات تعجبكم. Voilà des belles choses، regardez-moi des belles robes. هو يعني شوفوا يعني شابة جميلة جدا، هذه الثياب الرائعة القصيرة جدا اللي يهمهم الأمر. أوه جميل جدا، جميلة جدا. Voilà اللي يحب la robe، les robes de soirée، voilà des belles robes، regardez-moi des belles robes، اشياء جميلة جدا. يلا يلا، هذا المعرض بدا اليوم، l'ouverture تاع les robes de soirée 2023. نتمنى لكم من هنا من الجزائر تحييكم هذا الحفل. Voilà هذا المعرض بدا. اذا المعرض سوف يبدا بعد قليل، قليلا فقط يبدا المعرض وتبدا الحفل. Voilà Zara. Voilà voilà c'est la réception Zahra. احنا on est invité à Saïné. Voilà, on va commencer. Peut-être commencer la réception. Soyez les bienvenus, إن شاء الله. Voilà, de quelques temps, elle va commencer tout de suite. On va démarrer الداخل إن شاء الله. Ok. إن شاء الله ال réception أكون تعجب إن شاء الله. دائما معكم هنا من الجزائر من بجاية. يلا نبداو الحفل تكريمي. Voilà إن شاء الله أتمنى تعجبكم هذا الحفل. عرض حاليا في هنا في boutique Zara، l'ouverture de boutique Zara. Voilà حاليا هنا شوفوا الزغاريد، يعني voilà هنا الحلويات، يعني كل شيء باش بسم الله ما شاء الله. وش مبروك، يبدا الافتتاح الان، بسم الله ما شاء الله. Voilà رانا مع الحلويات، voilà مع الحلويات، كلشي مبروك، يعني ان شاء الله. Voilà مبروك هنا في بداية. ألف مبروك لهذا الافتتاح الجميل هنا في بجاية. إذا يلا نطلعوا نشوفوا واش كاين. يلا voilà نقول لكم كلشي مبروك، l'ouverture افتتاحية الثوب يعني جميل، les robes de soirée. دوك نروح الى المحل يعني الموالي، يعني المحل هنا لونج. شوفوا يعني الثياب يعني روعة روعة في الأناقة في الجمال، خفيفة فقط. Voilà هذا الحفل يعني كنقول لهم كلشي مبروك، كلشي des robes، des belles robes، يعني ثياب جميلة جدا تاع الحفل. نتمنى هذا المعرض يعجبكم، l'ouverture تاع اليوم. Voilà في بوتيك. راهي شوفوا لأن نروح خلصت يعني les robes de soirée، دوك نروح ندخل داخل نشوف les robes blanches داخل. Voilà يا ونشوفوا معكم ليمن، نطلعوا الفوقه نشوفكم نديكم طلعوا من الفوقه داخل. OK يلا بسم الله. اذا هنا شوفوا les robes de mariée تاعنا. معليش نسقسيك يعني la robe هذه كيفاش مخدومة، جات من اي بلد؟ من la Turquie كاع. La Turquie، formidable. La bonne qualité. Oui, le formidable. Un perlage, le nouveau modèle. Ah, بال perlage fait à la main. Regarde-moi les manches. Oh. Oui. من اللور تاني. من اللور. Elle est extra. Oh, regarde-moi ça. C'est de la classe. C'est formidable. يعني عمل تركي 100%. شوفوا الالوان تاني، il y a des couleurs، toutes sortes de couleurs. هذه نقدروا شوفوا les manches formidables، هايلة هايله، رائعة جدا. شوفوا يعني مخدومة حتى c'est des robes de. شوفوا لهنا des robes mariée avec couleur، une belle couleur تاني. Voilà كيفاش يسموها هكذا vieux c'est Vieux rose. Non، c'est pas la couleur، je veux dire le tulle. شوفوا كيفاش مخدوم، يعني عمل رائع جدا. Voilà، ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. هنا في بجاية في محل زهرة. شوفوا تاني les robes هذه تاني. Voilà، شوفوا هذه تاني كيفاش مخدومة، روعة روعة، toujours perlage. Oui. شوف هذه la boutique، on a plusieurs types تاع les robes blanches. On a des robes blanches simples. تحب simple. On a plusieurs modèles. On a هادو perlé pour une femme qui تحب هكذا تكون une reine في Chargée. Une princesse، une reine. Voilà. Voilà. Par exemple, هذه elle est simple. Elle est trop belle. Elle est trop belle et elle est simple. Simplicité. Exactement, exact. Elle est belle mais elle est simple تاني. Voilà. Il y en a هذا الموديل تاني. روعة روعة. حاجة ثاني chargée، bouffante. OK madame. عندنا tout est fait à la main. C'est يعني عمل C'est de l'importation. L'importation turque. De la Turquie. La Turquie، voilà، يعني جات من la Turquie، يعني جات الان، يعني حاليا. نعم. تريد تسد. Toute neuve. Voilà، toute neuve، يعني حصرية جات، يعني مقابل جات وجينا على المباشر هكذا باش هكذا نصوروها. الله يسلمك مدام. Les prix ما تقلقوش، على العين والراس، مرحبا بكم كامل عندنا. الله يسلمك، راهي تقول لكم يعني les prix، يعني ما كاش مشكل تساعدكم في les prix، y a pas de problème، voilà. وعندنا ثاني اذا حبيتي تشوفي. يلا نطلعوا الفوق نشوفوا واش كاين. يلا، معكم هنا قناة حلويات واطباق الايمن ومنوعات. OK. هذا كلمينا على الموديل شوية. Trop beau مع les manches bouffantes. Toute neuve، c'est de la tendance هادو les manches. عندنا هادو ثاني ال perlage fait à la main. Perlage fait à la main. هادي ماهيش vraiment bouffante. Oui. Elle est simple pour les jeunes filles، les jeunes mariées. C'est sûr، كاينين اللي يحبوا هكذا كيما قلت لك، يحبوا Voilà. ال simplicité. عندنا ثاني يعني اذواق، c'est des goûts. C'est des goûts. Voilà. Voilà. Exactement. حنا on respecte tous les goûts، جبنا tous les modèles. On dispose كامل les modèles اللي تحبيهم، allant du simple jusqu'au chargé. Très bien، très bien. Voilà. C'est sûr. وعندنا هذه satinée. عندنا هذه ثاني، elle est trop belle. Regarde-moi le tissu، كيفاش اسمه ال tissu؟ هذا ال tulle، mais c'est C'est elle est du pailletée. tulle. Ah. Regarde-moi ثاني هذا la broderie faite à la main. C'est pas du galon ولا حاجة تخافي تنحى. Elle est trop belle. Ah oui، elle est classe، يعني فعلا يعني مخدومة باليد، يعني مخدومة. رائعه. متحوفه. متحوفه. تلبسي Classe. فيها vraiment. Ah، c'est sûr، كي تلبسيها يعني تبان يعني في تبان. تاعك، تبان يعني الاناقة والجمال يعني تبان. Voilà، اللي حبت تجي تقيس عندنا، pas de problème. Voilà. On est là pour ça. On vous propose plusieurs modèles. بارك الله فيك، très bien. وجود de la part de la dame. ليمن هنا من البجايه من قناه. بكم 58 ولايه. شكراً. راكم chez vous، même تاع بجاية مرحبا بكم كامل les mariées. خاصة الأوروبيين والعربيين اللي يتبعوني في كل بلد، مصر، كلش كل في أي Voilà. بلد. العرب، الاوروبيين. كامل مرحبا بهم chez nous. Voilà. Faites comme si راكم عندكم. Voilà. Soyez Merci les beaucoup bienvenus. Madame، merci. Je vous Voilà. en prie. يلا نكملوا واش عندنا. Voilà. نروحوا للغوج، يعني للابيض toujours. Voilà، عندنا ثاني هذا ال nouveau modèle. Voilà. غير البارح كيما جبناه، il est trop trop beau، trop classe. واقف جور تلبسيه. كتلبسيه يعني يبان. Voilà، روعه. Voilà. روعه، يعني شفناهم في مكان لتحت. لا لا. يعني. ما شاء الله. ما شاء La الله. qualité ما شاء الله و la beauté ثاني ما شاء الله. ما شاء الله، oui. عندنا ثاني هادو soirée pour les fiançailles وكامل. Oui. عندنا هذه. C'est purement du satin. Ah oui. ها. شوفوا أهو. كيفاش مخدومة من الفوق تاني، روعه. Voilà، عندنا les manches، اللي يحبوا المستور ثاني كاينين des femmes اللي يحبوا C'est sûr. المستور، des femmes voilées ما يحبوش exagérer بزاف. Oui. عندهم كما قلنا اذواق، c'est des goûts. أذواق، c'est des goûts. C'est des goûts. عندنا هذه ثاني مم. جديدة ثاني، bouffante، perlée، les perles تاعها. فيها la main. فيها la main روعه. Voilà. وهذا ثاني c'est de la broderie faite à la main. La broderie faite à la main، يعني مخدومة باليد، روعه. يعني نحيي يعني les couturiers عندنا تاعنا، خياطات تاعنا، نحييهم. نحييهم. يعني على التعب يعني اللي وعطاو يعني واحد الذوق راقي جدا، راقي راقي. وعندنا هذا ثاني la bordeaux، هذه. La bordeaux ثاني هذه belle، يعني magnifique. Regarde-moi يعني chaque عام يعني نشوفوا يعني عمل يعني خدمة جميل جدا. شوف. هذه ثاني elle est trop trop belle. Ah oui, ah oui، اي ما كي تلبسيها. Vous allez pas regretter. مرحبا بكم عندنا في اي وقت. يلا بوتيك زارا. Non, c'est زارا، pardon. قدام. هذا كيفاش اسمه مدام؟ مرحبا بكم عندنا في وايت برايت. وايت برايت. جاي في احدادن مع ال rond-point تاع احدادن، قدام la boutique زارا. رانا حلينا هنا جدد. On dispose tous les modèles تاع les robes blanches allant du simple jusqu'au chargé. مرحبا بكم. الله يبارك. Les prix sont hyper raisonnables. اللي تجي de la part de la dame ليمن ليمن من قناة وحلويات، الله يسلمك. Une collègue. بارك الله فيك. ملاح اللي تجي de la part. الله يسلمك طول عمرك. Voilà، على قولوا فقط ليمن يا كان يساعدكم، يعني قالت لكم رانا نساعدكم، يعني pas problème. Pas problème, pas problème. يعني من حيث les prix، من حيث يعني les prix، من حيث يعني la réception pour tout le monde, même les prix, toutes les mariées de Béjaïa, soyez les bienvenus. Merci madame, même merci. Les mariées de la 58 wilaya, soyez les bienvenus. Comme des prix raisonnables. Merci madame. La mariée. Ah oui, madame, c'est gentil. Voilà, يبارك. عندكم مدام كيس قالنا؟ Pour comment on travaille حنا عندنا، اذا ديتي une robe blanche يجي معاها la couronne, tous les accessoires تاعها، le voile، البرنوس تاعها، و bouquet de fleurs, c'est offert من عندنا. Oui, par commande، يعني ديروا la commande. خير واش تحب. La robe blanche وتخير le nécessaire من عندنا. الله يبارك، الله يبارك فيك. ما شاء الله، شوفوا الخدمة تاعي هايلة هايله، ال faite à la main، voilà، مخدومة باليد. الخياطات تاعنا نحييهم، شكرا للعمل الراقي الجميل هنا. شوفوا شوفوا هذه الاناقة والجمال. هذه purement de la broderie وفيه des paillettes. Elle est trop belle, même le dos تاعها elle est très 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 beau. Oui, je vois, je vois. رانا نشوفوا يعني كما يقولوا الصورة تعبر عن نفسها. Voilà. والله تعبر عن نفسها. لا شوفوا، oh, regarde-moi ça تاني، regarde-moi ça, c'est génial. ورينا لكم fait à la main. Voilà. Regarde-moi ça. وكي تلبسيها bon تجي هكذا، تجي تجي هكذا genre bateau. Bateau. Avec les manches تاني. Les manches bouffantes هنايا. Très bien. C'est la nouvelle collection، يعني روعة. Voilà, pour vous rappeler, chaque robe sur les accessoires, chaque robe. دلوقا نروحو تاني les accessoires, bien sûr. Les accessoires، عندنا toutes sortes de plein nouveautés, c'est tout neuf هنايا. Les accessoires تاعنا عندنا كلش. الله يبارك. Voilà, regardez، هذا c'est un nouveau modèle. هذا ثاني عندنا ثاني nouveau modèle. Oui, exact. هذا ثاني موديل 2023 pour les mariées. اه extra هكذا مع la robe، يعني chaque robe يعني تدي حاجه، يعني لهنا كاينين المرافقات، يعني تعطي لكم une robe وتعطي يعني حاجة اللي توالم la robe تاعكم، يعني ما تخموش، فقط ارواحوا فقط. ارواحوا دو la robe والباقي من عندنا. من يلا لاكو، يعني بسم الله ما شاء الله. Voilà، الله يسلمك. La couronne, voilà. Voilà les couronnes، عندنا tout type de couronnes. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Oui، ومازال ان شاء الله. هذه هايلة تاني، يعني جميلة جدا و يعني هذه trop simple, elle est trop belle. هذه c'est mon genre. يعني اللي يحبوا la simplicité يعني. يعني حاجة البساطه، يعني يحبوا البساطة اللي يحبوا يعني والاناقه، يلا. Voilà، عندنا des bouquets de fleurs كيما تحبوا، pour les fiançailles, pour le mariage، ثاني le voile. Voilà، اذا نروحو نشوفوا تاني واش كاين. Regarde-moi ça. ومازال قالت لك يعني الخير، مازال كاين الخير، يعني مازال. مرحبا بكم. Oui. Une cabine de siège très confortable. Vous mettez très à l'aise. رانا هنا pour vous. On vous aide. Voilà. Pour le choix تاعكم، نعاونوكم pour تكونوا très belle et peut-être وتكون. تجديد تويمت les robes تويمت. Voilà, يلا نكملوا، بسم الله. اللي عشاق البرنوس، يعني c'est de notre tradition، لازم يكون في اي عرس. يعني البرنوس كما يقولوا، يعني كما يقولوا السترة كاع تاع زمان، très bien، كي تخرج مع بابا، كي تخرج من دار باباها، ها c'est le voilà. Voilà، كيما قلنا لكم باللي هذا البرنوس مخدوم à la main ب la broderie و perlé. روعه، voilà، mariée يعني ب la robe blanche مع البرنوس تاعها كي تخرج من دار باباها هكذا. Voilà، شوفوا l'adresse، voilà la carte تاعهم ان شاء الله. كيفاش واسمها؟ White Bride. White Bride. On est juste à côté de la salle des fêtes Villageois. Très bien. Et soyez les bienvenus. Voilà، راكم عطيتو، الله يسلمك. لهنا كما جات، يعني كما قالت العارضة تاعنا، شوفوا des belles robes لهنا من قناة حلويات واطباق ليمن، تحييكم لهنا، يعني une belle collection des robes de mariée. يعني لهنا لقاء جاء الوقت تاع الصيف، وقت تاع الاعراس، تاع الحفلات، يعني نحيي كل يعني عروسه او اي امراة اللي تحب الاناقة والجمال تجي في هذا المحل الراقي الجميل جدا. اذا نخليكم، j'espère que هذه يعني la collection جديدة هذه عجبتكم هكذا. ان شاء الله يستنوني في فيديوهات يعني اخرى. بسم الله ما شاء الله، يعني مازال الخير، مازال كاين الخير القدام ان شاء الله. Abonnez فقط، ما تنساونيش من فضلكم j'aime وال partage و partagez au maximum. Voilà، شوفوا، اذا نخليكم في رعاية الله وحفظه والى اللقاء، شكرا. داخل في ال resto présenté همي بيا تعبان كي طالب شحال من image حطي كونتات وانا شايفك صغير في الخطة كنت. Voilà، رانا في la boutique زهرة، رانا نستناو في الحفل، رانا نستناو في la réception تاع يعني ثوب les robes de soirée. Voilà، رانا نستناو. ما تنسونيش فقط abonnez. حلويات واطباق دائما هنا في بجاية في الجزائر، تحييكم، شكرا. You hit my face. The only problem was with you and not them. Every time you that you up, yeah, 'cause I didn't want anything. Maybe I'll be moving on, and I think you should be. You should. I get so caught up in my job, didn't see what's going on. Regardez des belles choses تاع الصيف. Voilà. C'est des liquettes d'été. كبت هذه تاني مليحة légère تاع الصيف. Elle est belle, regardez, sont belles. C'est des liquettes. شوفوا le tissu, il est formidable. La couleur, كاين toutes sortes de couleurs, le bleu, le marron. شوفوا شيء جميلة جدا تاع الصيف. C'est des couleurs pastel, couleurs froides. شوفوا هادو تاع الصيف sont jolis. Regardez هادو ملاح. Regardez.